السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحبايب، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كي نتوما مع الصحيحة؟ اخبار احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. مرحبا بكم معايا اليومية هذا النهار، نوريكم كيفاش كنحمض الزيتون انا بطريقتي ان شاء الله. مرحبا بكم. البوطه تبارك الله كانت عامرة ساليناها. الزيتون كيدير واحد الوجه باش كيحمي راسو من الريح باش ما يرشاشي، واخا فيه الملحة الحية والماء ديال العين، ضروري ما كيدير واحد الوجه باش كيحمي راسو. بسم الله. حيت انا الزيتون عندي مفطخ، عمرت واحد البيدوزه. دابا ما نوريكم معايا كيفاش كان الطريقة ديالي. فرشت واحد جوج ميكات نقيين في الارض، واحدة الحجرة حتى هي غسلتها. بسم الله. نبدا نفطخ، ضروري في الارض او في la musique او مع الزليج باش كيتبسم لي. اما الحجر طبعا ما غاديش هذا، والعظام ما كنهرسوش، هي كنبسمها. دابا نبدا نقيلو العظام، ضروري ما كنحيدو العظام، ما نخليش فيه. هذا اللي ماشي بحال اللي كنصاوبو المشرط ونصايبو ونفطخ، هذا زيتون مفطخ نحيدو العظام باش كيحلى دغيا. صافي كيعزل العظام عند الزيتون. وهذه بيدوزه اللي كنت فطخت، بقيت نبدل الماء، غسلو مزيان حتى يحلى. دابا نعمرو في البيدوزه ديالو. تقريبا واحد 5 ايام ولا 6 ايام وانا كنبدلو الماء حتى يولي حلو، مبقاش فيه المرورية. من بعد ما حلا الزيتون كما كتشوفوا الليمون بلدي، غادي نشبرو بحال ما هذا. بسم الله. نحيدوه. نقطعو طرون الصغار بحال ما هذا. بلا ما نقيل لا نعصر لا والو، نقطعوها هيدا صغار طروش صغارين. كتجي بنين في الزيتون هذا، ملي كيتحمض ويتخلل مع الماء كيجي فن والملحه. عندي تقريبا شي 2 كيلو هنا ديال الليمون بلدي، غنمشي معاه كله حتى نقطعو طرونش صغار حتى نكمل. قربت دابا نكمل. واحد النصيحة، علاش الليمون خليته في الماء؟ لان ديك les gaz ديالو ما يفرعنيش في يدي، باش يديا ما يتفرعوش وما يوليوش كحلين. لان les gaz ديال الليمون ملي كنكونوا كنقشروه ولا نخدموا به تيفرع البشرة بزاف، ماشي بحال الماء ديال الحامض. انا كنهضر القشرة راها صعيبة، ديك les gaz اللي كتطلق كتفرع اليدين، كتدير بحال شكل حساسية. كنديرو في الماء باش ان شاء الله ما يضرناش في يدينا. دابا ساليت بالتقطاع ديال الحامض tranches بحال ما هيدا، بلا ما نعصرو بلا والو، كيتجي فن هذيك المذاق ديالو في الزيتون. بسم الله. غنخوي الزيتون. والملحه واحد الكمية باش ما يخسرليش. شحال تقريبا الباكيه فيها من الغرام؟ درت نص باكيه 30 غرام، باكية فيها 30 غرام، درت 15، بحال درت 15 ديال الغرام ديال الملحه، لان عندي تقريبا هنا واحد 5 كيلو ديال الزيتون. راه شي 5 كيلو هنا تبارك الله. شوف الخير هذا، نخلطهم بحال ما مزيان. الله لا على خير تبارك الله، كتجي فنه. كنخلطو مزيان حتى الزيتون تبارك الله ما ياخذ واحد اللون، ما كيبقاش هذاك بحال، كيولي لونه زوين، كيولي واحد اللون حامض، كيعطيه واحد، كيفتحو. ودابا ان شاء الله غادي نردو للطاسه ديالو، وغادي نزيدو شوية د الماء ضروري، لان ما يمكنوش الليمون يطلق الماء ديالو باش يكفي الزيتون. ونحطو واحد المدة ديال تقريبا هيداك واحد 5 ايام ولا هذا ان شاء الله غادي نبدا نستعملو. غادي تكون دخلاتو الحامض والملحه. بسم الله. وهذه هي الطريقة ديالي انا التحمير ديال الزيتون اللي كنديرو الحامض بلا ما نعصرو لا بالماكينه ولا بيدي ولا نعجنو. كاين اللي كيعجنو بيدو، كيقشرو وكيعجنو بحال اللي كيصايب سلو، كيبقى يعفس فيه مزيان حتى كيطلق ديك الماء ديالو. انا بلا ما ندير ديك التعب كامل، هذه هي الطريقة ديالي ان شاء الله. هذا ملي كيتخلل كيولي فن، كيرجع زوين المذاق ديالو، كيولي مخلل بحال الحامض اللي كنخلو ديما. نتمنى ان شاء الله الطريقة تكون تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها في البيوت ديالكم. تبارك الله كلشي النساء ما شاء الله، ديما كنقولها، سواء المغربيات ولا النساء العربيات ولا كلشي كيعرفوا هادشي ديال المطبخ، هادشي ديال الكوزينة تبارك الله عليهم ما شاء الله. ما ديما نقول نضيف هادشي ديال الماء اللي بقى لي مع الملح والحامض. انا عمرتو كله دابا في هاد البيدوزه. ان شاء الله نزيد واحد شوية ديال الماء ضروري باش لان ما يمكنش نخليوه بلا ماء. ونسد عليه واحد المدة قلت لكم كما 5 ايام ولا هذا يحلى ان شاء الله، ونبداو نحضروا في الطابله ديالنا. الجو تبارك الله غزال، خضوره والدنيا كتحمق، لان الزيتون العش انا ما صايبتوش ديك اللحظة هذيك، خصو واحد المدة طويلة كنحموه حتى كيولي اللون ديالو مبدل. كما شفتوا معايا منين المرة منين جبدتو ودقتو اللون ديالو ما كيبقاش كما هو. قلت لكم ديك الساعة واحد المدة ديال 3 شهور ولا هذا عاد كنستعملوه، ولا نقدروا نستعملوه من الزيتونه مباشرة هذا، ولكن كيحتاج واحد المدة باش كيحلى، ماشي كيحلى دغيا بحال ما هذا دغيا كيحلى، ما كيكملش حتى 3 ايام 4 ايام يتبدلوا الماء ديالو كيولي حلو. اما ملي كتكون يلاه عجبتو من الزيتونه ودقتو عنده واحد المذاق خاص وكيجي بنين، كيجي غزال هذاك الصراحة، ولكن ما كيبغيش يحلى دغيا. عندك واحد 15 يوم تزيد دير ليه تبدل ليه الماء. ايوا ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معايا في الطبيعة، وشفتوا كيفاش كنحمض انا الزيتون ديالي بطريقتي. ونتلاقاو في يومية جديدة باذن الرحمن، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.